Fácil papá. Esos 20 años. Sí. هو مغرب. السلام عليكم مغرب. هو مغرب. السلام عليكم اخوتي، لاباس بخير؟ كتكون روعه بصراحة ملي كيكونوا هوادين المغرب. الحالة النفسية كتكون غير، الجو كيكون غير، كتكون واحد الفرحة كبيرة داخله لبلادك، بلادي الشمال، بلاد العروسه، بلاد الغزاله، بلاد سياحية الشمال بين. يعني بصراحة غادي نعتز ببلادي المغرب كاملة، ولكن بلاد الشمال، مدينة شمالية، يعني بين الرينكون، تطوان، الشاون، طنجة وجميع المدينات الشمالية وجميع مدينات كمغربية كاملة. العز هادي الرينكون. نعرفكم شوية على المغرب، على الرينكون ديالنا شوية مضيق. دير الرينكون في السطح، كان سطح الايام وكان صراحة غزال، ودابا كتار، ولكن كان ايام شحال هادي كانت مزيونه بزاف لان كان كلشي كيبان. ما دابا الديور طلعوا ما شاء الله ورجعت الدنيا غزاله. هذيك كابيلا، بحر ديال كابيلا، داخل البحر في لانشا انا كنسمي هذا البحر موتور ديال البحر. كاين موتور ديال الكاراتير، هذا الموتور ديال البحر. بلاد غزاله صراحة ما كنسخاوش بيها، نهبطوا نجلسوا فيها مده طويلة، ولكن ملي كنكونوا فرحانين، ايام مزيونه دغيا كدوز، الا الحاجة الخايبة اللي ما كدوزش كدوز فيها بالصبر، والحاجة مزيونه كدوز بالزربه، عاود كترجع في حالاتها كتخ So, come on, one more time, all together. اش كنقولوا؟ ما سمعت والو. هاي في باكيسا شوطونيا زيدوا هنا bébé. Attention avec moi, يلا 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 يلا. يحيى. يحيى. يلا la place. Et si j'appelle Rabat, est-ce que ça va Rabat? Levez les mains en l'air, Rabat. يا. دوز دوز دوز، هبط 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 هبط، عطيني عيالي دوز. اخوتي هذا كان سمير بارك اللي داز، خليت الفيديو هو يحكم وانتم تفرجوا فيه. سمير بارك روعه، غزال غزال بزاف، كان ناحية العيال وكان ناحية الكبار يفوجوا على قلبهم في la piscine ويعوموا، هو نقي بزاف. هذا بحر اخوتي، البحر ديال الرينكون. بحر ديال مضيق. اللي ما كيعجبنيش فهو غادي كنضولا نتاع حسين، ما هو نقي وفنيون، بحر ديالته غزال. ضربها من مارتين، كابو نيغرو، الرينكون، كابيلا، مارينا، فهي من نيغرو تا غزال. هاد البلاصة هادي اخوتي ماشي معروفة قبل، دابا انا اول مرة عرفتها هاد العام ومشيت لها وعجبني هاد البلاصة. كان ناحية بحال الجبل، كان خارج منه واحد الشلال كبير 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 بزاف، وفيه الخيرات ديال الماء. ردوه سياحي، ردوه فيه la piscine ات كبارين، واحد كبير ومتوسط ديالته، وهذا عاوتاني تا هو كبير ولكن ماشي غارق، يصلح للكبير والصغير. والناس كطيب، كيجيو الصباح بكري كيطيبوا الطواجن، كيفطروا تما ويتغداو ميريندا، وفي العشية كل واحد كيشد الرفيق ديالته، لان الدنيا كتكون عامرة شاطرة بزاف. فاس، الرباط، كازا، دنيا كتكون دنيا مزيونه بزاف، ماشي شوية وصافي. الماء خارج طبيعي تشرب من تما. كاين واحد البلاصة عملوا بحال طريطه، حنا كنقولوا له الكريف. المهم الماء خارج من الحجر، حس السقيه، شكل السقيه. ما قدرتش نصور هاد البلاصة هنايا لان الناس جالسين بولادهم كلشي، كاين نحافظ بان ما يخرجوا ليش الولاد في التصوير. صورت قد اللي قدرت عليه. هنايا الناس كتاكل، كيطيبوا، جالسين مبردين مع وليداتهم. هاد البلاصة رجعت معروفة بزاف، سميتها عين الزرقاء. هنايا ولدي كيقطع كل شوية، قطع لي فرورات في الوريدات ويعطيني ويقول لي بوسني. وهذا هنا كان كيحسب لي شحال الوريدات عطاني، وانا خصني قد ما عطاني وريدات قد ما نبوسو. نتوما عارفين الحالة ديال العيال كيعجبهم هادشي هدايا وكيفرحونا حتى هما، ملي يقول لك ماما كنبغيك يعطيك وريده. هنا كنا ضربنا واحد paseo صغيور، وهنا مشى في الحجر، وولادي كيشبروا فيا وانا نشبر فيهم حتى كندوزو. هذا يشبر في هذا، تعبت معاهم بصراحة وما تعبوا معايا، شبر فيا نشبر في، عندنا نطيحوا لان ماشي مولفين نمشيو في الحجر. هادشي غزال بصراحة، بدلنا الجو ديال la piscine ات والبحر ومناظر وداكشي. بدري عيد سالة تسلطة. برافو والله الا برافو. هاد البلاصة كيجيو يتنقزوا فيها الدراري كبار في الحجر وداكشي، الجو شوية كيخلع ولكن جو مزيون بصراحة. يعني نحاولوا تجيو الناس هنايا مزيون. هنايا كلشي باقي كيتنقص، كلشي باقي كيعوم، حنيبنا ما سخيناش صافي. كتوصل اللحظة عاود كتجبر الزحام باش يرجعوا الناس في حالاتهم. هنايا كنا رجعنا صافي، منظر مزيون ديال العشية، الناس كتعمل العشاء هنا، كتبرد وكتبقاو حتى 3 ولا 4 الصباح الناس جالسة مع المغرب. الصراحة حنا مكناش نقدو نصبرو داكشي كامل، الناس تبقى خسارة حتى 4 الصباح كيبقاو في حالاتهم ينعسو. يحيى شنو عندك؟ عندك تفزكالي بقى عندك. الحمد لله. هذه هي الرينكون، الرينكون مضيق. عجبتني هاد واحد البلاصة كنا ماشيين ندورو، هذه حتى هي في الرينكون. الرينكون القديمة ماشي الرينكون دابا، صراحة كانت قبل حتى هي نقية ولكن كانت عادية. وكورنيش ديالتها وكان بالتراب وداكشي، دابا ردوه بالطبيعة والجردات مزيونين وتنقات كتار كتار ما كانت في الاول، وتسعت الدنيا كاراتيرا وسعوها. رينكون رجعت روعه. تا touristes مشيو ناس، يعني صراحة مشيو لا ما تضيعوش وقت، ولكن اكثر اكثر في شهر 7 هكذاك وحتى لاخر شهر 8، شهر 9 مزيونه بزاف. اللي كيعجبو الهدوء واللي كيعجبو تكون الدنيا خفيفه. شهر 8 والعداو والعداو. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال الرينكون والنواحي ديال الرينكون، وهذا هي الاخر ديالنا، حنايا مراجعين في حالة كنقولوا bye bye المغرب، سلامه العام اللي ماجي ان شاء الله.